اهم شغلة ممكن تسويها اول ما تشتغل انه تخلي راتب من 3 الى 6 اشهر تضمه جوا ايدك، بحيث اذا صار اي شيء، صارت فد ظرف عائلي عندك، ما قدرت تشتغل لاي سبب من الاسباب، يكون عندك راتب من 3 الى 6 اشهر دائما جوا ايدك، بحيث اذا صار اي قدر لا سمح الله انت مسيطر وتقدر تبقى هاي المدة كليتها بدون شغل وتعيش حياتك الطبيعية، سواء تريد تخلي أقل حد تقدر تعيش به أو أعلى حد. يعني مثلا أنت بالشهر تعيش ب300 ألف، فتخلي لك مال 3 أشهر 900 ألف على الأقل. خلال هاي المدة أنت تقدر تكون يعني عايش مرتاح، سواء هذا كان أقل شيء، أو مثلا تقول أنا أكثر شيء يعني أحتاجه بالشهر هو 500 ألف، فتضرب 500 في 3 أشهر وهنا تضم هاي الفلوس، أو إلى 6 أشهر وتخليها جوا إيدك، بحيث دائما تكون مستقر وتقدر مثلا تبدل بين الوظائف براحتك، تقدر انه اذا صار شيء قدر لا سمح الله انت تكون مسيطر على نفسك. فهذا اول شغله لازم تسويها انت ورا ما تشتغل، تطلع هاي الفلوس على صفحه، وراها تجمع الاشياء الثانيه.